السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأعزاء في هذا الدرس الجديد من سلسلة دروس الميكروسوفت وورد للمبتدئين. سنقوم من خلاله بإنشاء 3 جداول وإجراء بعض التعديلات عليها بطريقة سلسة وجد مبسطة. ابقوا معنا إلى نهاية هذا الدرس. كما كتلاحظوا معنا هنا لي 3 طابلو اللي سون ديجا ديسيني، غنسيبريميهم ونعاودو لا كرياسيون ديالهم من جديد. نبداو اولا بهاد لو طابلو، وقبل ما نسيبريميوه نلقاو عليه واحد النظره خطيفه باش نعرفوا العدد نتاع لي لين وعدد لي كولون اللي خاصنا نديسينيوهم. هنا لاحظوا معايا هنا في هاد لا سيلول كاينين عندنا هنا ليكيفالون تاع 2 لين، كاين عندنا هنا واحد لا سيلول، هنا عندنا 2 لين، هنا عندنا عاوتاني هنا واحد لا سيلول، اون با كاين عندنا 4 كولون اي 4 كولون، لا ميم شوز هنا عندي واحد لا سيلول، اي اون با كاين عندنا 2 2 اي 2 اون باراليل. اذا هنا عندنا لو نومبر ماكسيمال نتاع لي لين غيكون 4 نتاع لي لين، وبالنسبه لي كولون غيكون عندنا هنا 2 3 4 5 6 7. إذن 7 نتاع لي كولون على 4 لي لين. نسيبريميو لو طابلو دابا ونعاودو من جديد. نكليكي هنا بوطون 3 كوبي، ونخلي ليسباس، ندير هنا انسيرسيون، سيغ انسيرسيون، غناخد 4 نتاع لي كولون، نقدر ناخدهم هنا فقط. إذن 7 لي كولون على 4 لي لين. اوكي، نإلاغيو ليسباس نتاع لا بروميير كولون، نكليكي عليه هنا ونبيفوتي، نجبد هنا عاوتاني باش نزيد ليسباس بليس، نسيليكسيوني هاد لي 4 كولون ونكليكي بوطون دروا نديرلهم يونيفورميزي لا لارجور، ناخد هاد لي 2 لين نكليكي بوطون دروا نديرلهم فيزيوني. بالنسبة لهاد 4 لين هنا نسيليكسيونيهم ونكليكي بوطون دروا فيزيوني. لا ميم شوز بالنسبة لهاد لي 2 كولون اون او، بوطون دروا فيزيوني. بقالنا هنا هاد لي 2 نسيليكسيوني نكليكي بوطون دروا فيزيوني فيزيوني. يمكن لي نجمعهم دان سولكو، نرجع بالنغير نجمعهم كلهم دان سولكو، نكليكي بوطون دروا وندير فيزيوني، ابخي نكليكي بوطون دروا وندير فراكسيوني، فراكسيوني سور 4 كولون. اوكي، كما كتلاحظوا معنا الطريقه نتاع التعديل كانت جد سلسه ومبسطه. اما بالنسبه للتكست فلا داعي لكتابته. هنا عندنا الموضوع ديالنا هو لا ميزون فورم دي طابلو. الان ندوزو لو طابلو رقم 2، نغيدوي ليسباس اولا. هنا قبل ما نمحيوه سي لا ميم شوز، تنشوفو عندنا شحال من كولون شحال من لين. اذا هنا لي كولون باينين عندنا هنا 4 كولون، اما بالنسبه لي لين عندي هنا 1 2 3 4 5 6 7 7 هنا 8 9 10. سواء ناخدو 10 يعني الماكسيموم، سواء يمكن لي ناخد هنا اون طونك 7 لين ونزيد هذا كله اون بلوك، نزيدو مثلا 8. اذا هنا نسيبريمي لو طابلو، كليك بوطون دروا كوبي، ندير اونطري هنا، ندير انسيرسيون طابلو، ندير انسيري ان طابلو. شحال عندي 4 نتاع لي كولون، عندي 8 نتاع لي لين. اوكي، ندوزو دابا لا ديرنيير لين، نكليكي بوطون دروا ونديرلو فراكسيوني. فراكسيوني نعطيوه 3 لين ونحددو هنا اون كولون. اوكي، لا ميم شوز بالنسبه لهاد لا سيلول، كليكي بوطون دروا فراكسيوني 3 لين
كولون واحد، ندوزو لهاد لا سيلول، نكليكي بوطون دروا فراكسيوني سور 3 lignes كولون واحد. ابخي ناخد هنا شاك سيلول ان باغ ان، كل وحده غنديفيزيها بوحدها. نكليكي على لا بروميير سيلول، كليكي بوطون دروا فراكسيوني على 3 لي كولون، اوكي. لا دوزيام كليكي بوطون دروا فراكسيوني، غنعطيوها نخليو 2 كولون ونديرو هنا 3 lignes، ندوزو هنا لا ديرنيير، كليكي بوطون دروا فراكسيوني و 5 كولون. كما كتلاحظوا معنا الطريقة نتاع التعديل كانت جد مبسطة. اما الان ندوزو لو ديرنيي طابلو، نسيليكسيونيو هنا، ناخدو عندنا هنا 4 نتاع لي كولون وعندنا 10 نتاع لي لين. نسيبريميو لو طابلو ونعاودو لا كرياسيون ديالو انوفو. اذا نسيبريمي لو طابلو، ندير هنا سور انسيرسيون، نكليكي على لو طابلو، ندير انسير ان طابلو، 4 نتاع لي كولون و 10 نتاع لي لين، اوكي. sélectionner, annuler les espaces après les paragraphes. من بعد ما سالينا لا سيزي تاع لو كونتوني، ندوزو نسيليكسيونيو هاد لا بارتي ونكليكي بوطون دروا، ندير لها بوردور اترام. سور بوردور اترام نانيلي هاد لي دو لين كروزي، ونانيلي هاد لا لين، ونانيلي هاد لا لين، ونحتفظ بهاد لا لين وهذا فقط، يعني هاد لا لين اللي كاين عندنا هنا وهاد لا لين اللي كاين هنا، وندير اوكي. كما كتلاحظوا لي سيلول مبقاوش يبانو. كذلك الا بغينا نافيشيهم انوفو، نسيليكسيونيو هاد لا بارتي ونكليكي بوطون دروا وندير بوردور اترام. سير بوردور اترام نكليكي على هادو وناخد هاد لا لين، ناخد هاد لا لين وندير اوكي. اذا في لوكا ديالنا خاصهم ما يكونوش افيشي. جو ريبيت، اذا نكليكي هنا، ندير هنا بوردور اترام، نانيليهم. الا كان باش تدققوا تقدروا تكليكيو حتى على هنا هاد لي زون، اوكي. إذا إلى هنا نأتي إلى نهاية هذا الدرس. دمتم في أمان الله، وإلى الدرس القادم إن شاء الله.